بزاف كبير كاع. اهلا وسهلا مرحبا. هات لي رقم هاتفك. 05 52. لا لا بالعربية يا راجل. 05 05 إيه؟ 05 52. 05 52. 00. زوج اصفار. 30 30 80. اه. مازوت ولا essence؟ مازوت. هذه راها مازوت. كش ما عطاوك فيها، كش ما ساوموك، كش ما قالوا لك؟ 273. 273. السبيقه شحال راها ماشية؟ 106 ريال. هذه 6 تاعها لكم ماشية 106 ريال. افتح لك capot الله يفتح عليك. لا لا هي نظيفة الله يبارك، صلاة النبي. وكاين avio من هنا ما تقلقوش. ياسر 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 ياسر. وين هذه ال Aveo؟ لا كنطلعوا 2018. افتح ال capot حبيبي الله يفتح عليك. رقدها وقد اطلقها شوية وبهن نصورها. لا لا خيرات الله يبارك، نظيفة. عطاوك 173 مليون. 173 مليون. زين الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. ماشية 100 وحويجه وراك تسف فيها. هذا التخباشات هذوما. ايه تخباش لا بحال ديما يخبشوه. ايه خيرات اللهم صل على الحبيب. هاي ربي يسهل ان شاء الله. راكم في الجزائر ولا وين؟ تبيع وتبدل ولا تبيع برك؟ نبيع نبدل. ياكم نبيع نبدل. ازهى برك. وراها الشيخ هروح ليا. واش فيها سبيقه هذه؟ zéro. قال لكم سبيقه ما فيهاش، راه 16 ولا 17. فيها محرك ينقص. هات لي رقم الهاتف. 06 56 61 54 66. لا توت ولا base؟ Base clim. Base clim. سبيقه قال لكم ما فيهاش. ايه سبيقه والو ما فيهاش. التنقاص قال لكم المحرك ينقص. هذه راهي راك هنا في الوسيلة. هذه عيطوا له هو، ما تعيطولناش حنا في الواتساب، الواتساب خاطي. واتساب عيطونا على رزقنا الله يفتح عليه. هاي هذا راهي عندنا هنايا. خيرات اللهم صل على الحبيب. ربي يحفظكم والسلام عليكم.